أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تبارك وتعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لولا النبي المصطفى ما قبل إيماننا إسلامنا كلا ولا، صلاتنا صيامنا والذكر والحج والزكاة ثم النحر، لولاه لم نعرف إله الناس كلا ولا كنا من الأكياس. سر القبول في جميع العمل مفضل مشفع في الزلل، وهو الشفيع يوم حشر الخلق شفاعة ثابتة بالحق. هذه أبيات من أرجوزة من قصيدة من قصائد شيخنا سيد الشيخ صالح الجعفري. الآن ونحن في مكان من أمكنة الأزهر الشريف، وسمعت مولانا الشيخ طه حبيشي حفظه الله يقول في الأزهر: علمنا أن للصلاة قبلة وهي الكعبة، وللدعاء قبلة وهو السماء، وإن كان هناك قبلة للعلم فلا أعلم له قبلة إلا الأزهر. اليوم نشكر جزيل الشكر لفضيلة شيخ الإسلام الأستاذ الدكتور محمد طاهر القادري حفظه الله تعالى ورعاه، لأنه مد ذراع الأزهر وفكر الأزهر ووسطية الأزهر إلى أكثر من 90 دولة، نقل لها هذه الوسطية وهذا الفكر الذي نحن في أحوج ما نكون إليه في هذه الأوقات. نحن الآن نحتاج إلى وحدة الصف، كل من يندرج تحت لا إله إلا الله محمد رسول الله لا بد وأن يندرج تحت الصف. وشيخنا حفظه الله بين ووضح لنا هذا من هذا البيت: فاسم المصطفى في الدين ركن وجاحده أضل الجاحدين. سؤال الآن: لو دخل علينا واحد غير مسلم يريد الدخول للإسلام، ماذا نقول له؟ نقول له: اشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا كان رسول الله؟ لا، نقول له: اشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله. نشكر لفضيلة الشيخ وأكرر الشكر، ولي طلب من فضيلته أن تسجل هذه وتدون هذه المحاضرة، والمحاضرة التي بالأمس عن وظيفة الحديث الضعيف وعن مذهب الأئمة في مذهبهم المختار في الحديث الضعيف، في العمل بالحديث الضعيف، لتوزع على طلبة العلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذه الجلسة في ميزان حسناته. جامعته اسمها منهاج القرآن، وهي تدل على التمسك بالقرآن وبمن جاء بالقرآن وهو النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ونريد هذا الفكر أن ينتشر في جميع بقاع الأرض، فنشكره ذلك الشكر الجزيل وذلك الجهد الوفير، نشكره على ذلك، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذه الجلسة وهذه الجهود وهذه اللقاءات وتلك المصنفات أكثر من 600 مؤلف أو 1000 مؤلف وضح وبين فيها ما وضح من هذه السنة السمحاء. نسأل الله تبارك وتعالى أن يكافئه وأن يجزيه عنا خير الجزاء، وأن يجعل هذه الأعمال في ميزان حسناته وفي صحائفه، وأن يجعل له القبول في جميع البلاد وبين العباد. وصلى الله تبارك وتعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.